على بالك بلي بثلاثه مكونات برك تقدري تحضري افضل ناباج منزلي اللي يشد لك مده طويله ويخرج لك ارخص من تاع برا. حقيت فيه نص كاس ماء، نص كاس سكر، مغرفه صغيره تاع مايزينا تكون بومبي، وعصره تاع نص حبه قارص. نخلط كلش بارد في بارد ونروح نعقدها فوق النار مع التحريك المستمر مده 5 دقائق هكاك. نتحصل على هذا الخليط. تقدروا تستعملوه مباشره ولا تحطوه يبرد. انا لهنا بعد ما برد لي شوفوا القوام تاعو كيفاش ولا سوا كيما تاع المحلات. خلطته غير شويه وراه جاهز للاستعمال، وهكذا تقدروا تلمعوا به جميع انواع الحلويات والتحليات ديالكم. يا لا بروشين.